اللهم لك الحمد حمد الشاكرين لك على مصابهم، الحمد لله على عظيم رزيتي. بالمناسبة الولد الأخ ساب عائشة في النار، عائشة هسه والله ما عنده شغل وعمل. لك يا عمي دروح اسبح، ولك يا عمي دروح ارتاح، حطي لك صدقة باسم النبي محمد. ها عائشة في النار، عمر هشش من دينه. زين هسه خلنا انا اسولف وياك، هسه عوف السنة عمي، عوف السنة، ماكو بالبيت سنة. انا خلنا اسولف وياك هسه انت شو استفاديت من الصبح غالط علينا ويا عائشة ويا عمر، كاض لك فاسه، انت تتشت لباسك صيني ابن الفقر. روح بابا، روح صلي، روح صلي، صوم، اعرف شنو الله يريد منك ابني. اعرف، انا متاكد هسه، انا هسه راح على مودك راح اجي بالخاص، بس مو تسولف لي اريد اهديك، بابا اهدي روحك ابن المرافق. انا اريد اسولف لك هسه، اذا اسالك سؤال فقهي اشلك كل شيء ما تفتهم بالفقه. والله العظيم الانسان المتدين الشريف ابو الغيرة الرجل المؤمن يا اخي لازم تحترم الاخرين، افهم كافي. انا هسه ترى ما انتفضت على السيدة عائشة، ما لي شغله بيها، انت وياها وهو، انا شنو كل مرة هنا اعماله. بس يا اخي ارجوك، هسه مو جاي يسبها، ايش قد سنة راح يسبون بيك؟ وش قد سنة راح يسبون السادة بسببك؟ وش قد سنة راح يحقدون على دين الشيعة بسببك؟ وراح يقولون انتم كان لطم مالكم وتكذب. ليش؟ يا اخي خلي السنة يحبون دينك. يا اخي ليش ما تكون منصف؟ لك ابني اقرا الرسائل العملية مال المراجع، تقول لي اعرف، والله كل شيء ما تعرف، كفيلك الحسين. على كل اريد من الله واهل البيت كون يجمد الدم بعروق كل انسان ما يخلي حرمه البشر. هسه تعال خلينا نكون واقعيين، هسه مثلا اني هذا جيراننا مرته مو خوش ادميه، بس جيراننا لا تمثيل للنبي، اروح لفدوه اني انداسه على راسي. مثلا جيراننا هسه مرته مثلا، هسه خلينا نتنازل، مرته مو خوش ادميه مثلا، او تعاركت ويا قرايبها وكتلت العالم وهوسه وانقر مو زينة مثلا، انقر هسه، بس مو ما نقول احنا بشرفها، حاشا النبي ان ينطعن بشرفه، بينما هو غلط حتى تقول يقول زانية. هسه انا مالي شغله بي، انت والله، انا اريد اسولف حتى اوصل لك فكرة يا مطي، مدمرتونا كافي كافي، خليت العالم تكره الشيعة بسببكم. بالحسين ما منتفض على هيك شغله اني، بس يا اخي افهم العالم ترى كرهت الشيعة بسببكم. مو هيك الدين يا ابني، مو هيك الدين، الدين تسامح يا حبيبي. صح ما يعني ما نجامل على حساب اهل البيت، بس اهل البيت اللي نعرفه عنهم ناس معصومين من الخطأ. مستحيل اهل البيت يقول لك سبها، ولك ليش ما سبيت عائشة ظلمتنا؟ هذا علي بن ابي طالب هذا؟ لا والله كذب، والله هذا مو قول الامام الحسين ولا قول السيدة فاطمة الزهراء. يعني فاطمة الزهراء ترتاح، اي هسه ارتاحت لين سبيت وهذا حكي والله كذاب، كبيرك الحسين كذاب. اعود على جيراننا مثلا، هسه جيراننا مرته مو خوش ادميه وهو مات، بس هو شني تحطه على الجرح يطيب، خوش ادمي. زين يصير مرته تتعارك وياك انت مقابلك، مثل جيرانهم اللي بالبيت تتعارك وياكم وتظل تشهر بيها، هاي مو خوش ادميه، صدق رجلها خوش ادمي بس حتولي هاي كذا وهاي كذا. زين هذا شنو ذنبه؟ خلي له حرمه، خلي له حرمه. فكيف النبي محمد؟ مخزيتونا بين الاديان يا ابني، طعنتوا بشرف النبي، كافي كافي. مو احنا جاي نقول احنا اهل البيت، احنا باب محمد، هم الله واهل اهل البيت، العفو، الائمة المعصومين، ماكو غيرهم. افهم حتى ما نجامل على حساب الدين، بس لا تسقط الاخرين على حساب عقيدتك. ليش سموها اختلاف العقيدة؟ اخي اختلاف الراي وشرف الخصومة من الرجولة. انت ليش ما عندك شرف خصومه؟ لكن مو كافي؟ متاكد انا هسه من تلبس جوا الدرج، الا خليك الشيخ على روحك، تغلط علي والله بتري نمشي لك، نمشي. انت سامع الماو حتى تحصرك اذا تصير الوزيز مال الطلقات، هاي كلها لاجل البلد. فكيف اذا آل محمد؟ اموت والله، هيك اقتل روحي. تجي انت ولك انت تقول لي انت مو آل محمد وانت كذا، لا يا ابن المرافق. اللهم لك الحمد. غير قوية ما الدعاء. اللهم لك الحمد حمد الشاكرين. اي والله اللي شوفتنا حمير مثل هيك نماذج. بالمناسبة حتى كوب السنة هميج. يا اخي الله بلانا بلوه بهالجيل الاكشر. اللهم لك الحمد حمد الشاكرين لك على مصابهم، الحمد لله على عظيم رزيتي. اللهم ارزقنا شفاعة الحسن. إلهي بحق محمد وآل محمد، لا تموتني مريض ولا تموتني موت الله، كون تموتني مقتول عليك شيبة الإمام الحسين. جد حلوة واحد ينقتل في سبيل الله لو ينقتل مظلوم، بس كون مظلوم انقتل، مو ابو الوان واقف، مو تارك الصلاة، لا. ليش يقول اللهم ثبتنا على دينك، ثبتنا على نهجك. والله تخلينا نموت مظلومين وحتى لا نشرب، هذا هو بعد الشهيد. لا ماكو شيء ابني، الشهادة يراد لها شروط. الهي بحق محمد وال محمد اقضي حوائج كل الذين اوصوني بالدعاء. اللهم شافي كل مريض. الهي ارزق كل مسكين، كل فقير. ارزق امه محمد وارزق جميع الاديان. بارك بمحمد وال محمد. الهي بحق محمد وال محمد لا تجعلنا من الحمير مثل هذا اللي زنت وزنت وكذا. إلهي بحق محمد وآل محمد اجعلنا من الصادقين ولا تجعلنا من المنافقين، لا تجعلنا من السبابين. إلهي اجعلنا من ينتصر لكلمة الحق. اي والله يا رب، آمين رب العالمين. اخواني اللي يريد يحصن نفسه من الجن وهاي الامور، دبر كل صلاة يقرأ آية الكرسي. أما إذا تلبس بيه الجن أو صار بعد ما تفيدك آية الكرسي، إلها غير واقعات إن شاء الله إحنا نطريها بالأيام الجاية إذا عايشين إن شاء الله. تحياتي لكم، آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وآله الطاهرين. السلام عليكم. من الفقر ايش حصلت هسه من السب العالم.